اهلين اهلين البنات، وش راكم؟ شحوالكم؟ لاباس عليكم؟ شوفوا شكون يطلع عليكم، شوفوا هذاك الزينة دلالي، شوفوا شي يهبل بنات، شوفوا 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 مليح، قالكم شوفوني. شفتوا البنات؟ شفتوا شو المليح؟ راح نقول لكم كان شفيتوا عليها البنات، هذا القطوطه هذو تاع القطة اللي ولدت لي في رمضان. شوفوا ما شاء الله، شوفوا كبروا، شوفوا كيف ولاو. وقبل ما نبدا نحكي لكم البنات، نبداو نصليو على الرسول عليه الصلاة والسلام كالعادة البنات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين الى يوم الدين. حتى ما البنات الذكر، الا بذكر الله تطمئن القلوب البنات. سبحان الله وبحمده ولا اله الا الله والله اكبر. ماما البنات الانسان يصلي صلاته ويقرا الورد تاعو تاع القران، بصح الذكر مليح يلين القلب البنات. لازم كل ساعة، ما مش غير في الفيديو، هنا في حياتنا بكل كل ساعة ما تمر علينا نديروا ذكرى البنات. وهذا هما الحوايج اللي يبقاو في الدنيا، هذو هما الحوايج. كيما قلت لكم القطوطه، شوفوا كنت تشوفوهم، كنت لكم تشوفوا تفوت التصوير، تفوت الفيديو تاعهم، كنت تشوفوا كيفاه كانوا صغار في رمضان، وشوفوا كيفاه بين رمضان ما داش بزاف، شوفوا ما شاء الله كيفاه كبروا. شي الدنيا كلشي يزرب في الدنيا هذه البنات، بصح يبقى غير العمل الصالح والنية الصالحة البنات. اغتنموا الفرصة، ديروا الذكر مليحة البنات الذكر. وشوفوا هنايا راني بديت لكم الساعة هذه الروتين هذا عكست لكم برك باش تشوفوا القطوطه البنات. شوفوا هنا العشية كنت قاعدة مع وليداتي يا البنات، ها هما كتي في الحوش، ها ولدي والف بالقطوطه، ها هما كتي يا ماما، قلت له خليهم، قال لك ماما ها اصحابي يلعبوا معايا البالو. جيت نقعد كي القطوطه كي ولادي، ها قلت لهم هيا خلوني، واش راح نديروا؟ هذا هما الولاد. وشوفوا هنا البنات، شوفوا كي هنا كانت تزيد هذه، والله ما حبيت نحي الفيديو هالبنات، خليته ديما عندي، على باليش عندي واحد الاحساس اول مرة نشوف القطة تولد. وهنايا نرجعوا الروتين تاعنا، هذا الروتين تاع الصباح. تعرفوا البنات غسل الماعن تاع العشاء مغسولين، وزاد الزوج غايب. اش راح نقول لكم، شوية عندنا حاله اكتئاب حنايا، مانيش مالف الزوج يغيب البنات. ماما بنياتي بعد ولاتي بعد شوية مكتئبين، ماما بابا هذيك الكبيرة تقولي توحشت بابا، والصغير يسقسي عليه، وربي يقدرو، ربي يعطي له صحته، وربي يخليه تاج فوق ريسانا يا البنات. وهذه هي الدنيا، المراة هي اللي لازم تكون قوية في دارها، مطليه متبينه لولادها، راجلها تكون فحله على روحها. وهذا هو. وهنايا شوية صحت لي القهوة، غسلتها يا البنات. كي كملتها البنات هاد الليل يشوفوا القهوة، القهوة يا القهوة، انا نضرب دوره مش محتم كيما قلت لكم البنات. القهوة انا نشربها البنات، الحق تاع ربي نشربها خفيفة ومرة، وما ناكل ندير معاها حتى حاجة، لا كاطو لا والو، وربي يقدرنا. هنا نفكروا البنات واش راح نديروا الغدا، واش راح نديروا العشاء. اني نقول ولاتي يقراو البنات، ما يربحوش حتى 1:30، ساعات يتغداو لهيك وساعة يروحوا للدار، ديما ندير الزايد. المهم كي ما كلاوش في المدرسة يروحوا ياكلوا في الدار. المهم يا البنات، وهيا يا البنات، هيا خوياتي، هيا تقعدوا، هاني هيا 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 قعدوا ديروا غداكم بكري، تكملوا بكري وتصليوا صلاتكم، تروحوا تربوزيو شوية، وفي ساعة تجيكم اللي يديروا القهوة ولا شي. هو انا ديما ما نديرش قهوة تاع العشية، ما نتقهوى لنا لا ولاتي حاجة حلوة ولا كاطو ندير. وش اسمه، فكرتني ام منال ربي يذكرها بالخير، تدابير ام منال، هي قناة، هي دير ديما القهوة تاع العشية، تقول كان انا ناكل ديما الكاطو وبصحتها، نحييها من هذا المنبر. حتى ثانيتك يوميات امراة، قنوات هذو ربي يبارك عليهم. même هي الفطور تاع الصباح تفطر ديما بحاجة حلوة ملمه مع الوالدة تاعها، ربي يشفيها وليداتها. والله يا البنات كي خواتاتي، ربي يحفظهم حتى هما، ربي يذكرهم بالخير ويعطيهم ما يتمناو. وهنايا العشاء البنات، لازم ندير العشاء مع وليداتي، نلم وليداتي ونديروا عشانا. ونقص لكم واحد الحكاية البنات تاع داك اللي كاين وحده قالت لهم راني عايشه على جالتكم. هنا تفكرت حتى اناك الزوج كي غاب، قالت لهم راني عايشه على جالتكم لولادها. خطره غاب الزوج تاعها، دارت لهم ما طيبتش الغدا على ما اظن، ما طيبتش كش ما دارت لهم حتى قليل من العظام ولا ما نعرفش هو ولا حاجة فضالت. كي روحوا ولادها لقاوش الغدا، قالت لهم قليو العظام ولا والله ما على بالي بالضبط كيف. المهم المضمون تاعها قالها وليداتها ماما يخي كنتي عايشه على جالتنا، قالت لهم هي، قالها عايشه على جالت بابا، كنتي مالا طيبي لبابا وديري لبابا كي غاب الاب تاعهم. قلت لها ما درتيش، قالوا لها كي عايشه على جالتنا قاعدة يديري لنا الغدا ولا الوقت هذاك العشاء. حتى انا تفكرت اختي انا ندير وليداتي نونس وليداتي نتونس بيهم، صح الزوج غايب نطيب اختي حنا ناكلو، حتى حنا اختي نسخفو اختي، غير الزوج لازم الزوج في مقامه وليداتي في مقامه. حتى انايا عندي اختي قالها الواحد نفسيتي نكبر بروحي يا اختي، كي نكبرش انا بروحي شكون يكبر بيا؟ حتى انا نشهي روحي ونشهي وليداتي والزوج، وربي يحفظنا ويحفظ لكم حتى نتوما ما عندكم. وهاو الخبزة البنات وشوفوا واش يشهي، درت سلاطه وهذه ها هم ماكتي، قريت شوية دجاج معاها، وهنايا شوية شوربة البنات تاع كيما نقولوا حنا تاع الدويده، ما حبيتش ندير.